الذين كفروا من اهل الكتاب ولا المشركين ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما ننسخ من آياتنا ننسيها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له من السماوات والأرض وما لكم من من ولي ولا نصير أم تريدون أن تسألوا رسولكم وما سئل موسى من ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد يدل سواء السبيل والتقى سيكم من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارًا حسدًا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق وفرق بين الله على كل شيء قدير واقيموا الصلاة بعد الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير جنوب إن الله ومن قولوا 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 ومن قولوا